Bonjour. Donc, شفتوا les vidéos ديالي البارح Ouais. ديال les X-Salers. Donc, aujourd'hui بغيت نكونفيرمي معكم هاد اللعبه ديال كونيكتيفيتي هادو ديال X-Salers. Donc, ce qui va se passer au niveau ديال هاد les X-Salers, c'est la notion de connectivité. Donc, la notion de connectivité, غادي نحاول نشرحلكم comment ça se passe, etc. دونك لا عليكم كتكون تركزوا معايا على واحد النقطه مهمه. الكابلاج معايا مهمه هاد القضيه. الكابلاج سونور عندي دو تيب دو كونيكتيفيتي. السلام عليكم. داخل العرس دو تيب دو connectivité. Alors, il y a la connectivité. Quand on dit la connectivité symétrique et la connectivité asymétrique. La connectivité symétrique, tu connais faire 3 points. 3 points là, 3 points là. D'accord? Allez. C'est ma connectivité symétrique. Pour la connectivité asymétrique, il connaît faire 2 points là ou 2 points. C'est-à-dire que la connectivité symétrique, il connaît dire 1, 2, 3, le masse, point chaud, point froid. Pour l'asymétrique, il connaît faire le masse, point chaud. Pas plus. Vous voulez, c'est quoi la différence? La différence في الخدمه هو ملي كيكون عندك كتكون عندك كونيكتيفيتي اسيميتريك باغ اكزومبل ار سي ا ملي كتكون عندك كونيكتيفيتي اسيميتريك الكابل ما تقدرش تفوت فيه 4 متر الا فتي فيه 4 متر كيبدا يتخفى عليك الصوت وكتبقى عندك لا كاليتي ميديوكر. ملي كتكون عندك لا كونيكتيفيتي سيميتريك ديال 3 بوين tu peux aller les distances طوال. علاش 2 بوين علاش نفس الصوت كيمشي علاش هذا كيمشي اكسيتيرا. ركزوا معايا. سي جلال نسولك كنتي غادي وفي جيبك مثلا 7000 درهم عطيناك 7000 درهم غتمشي بها تشري شي غرض اكسيتيرا. اش ديتي 7000 درهم شنو غدير لها؟ غديرها كلها في جيب واحد ولا غتفرقها؟ غديرها كلها في جيب. علاش؟ حيت الا بقات في جيب واحد غتعمر ليا داك الجيب. هذا هو الغيزون. لا 7000 ندير كل نص في جيب ندير 2000. لا 7000 درهم 7000 درهم بالوراق ديال 200 ولا ب 7000 درهم راه ماشي تقدر تكون غا ورقه ديال 500 اورو وهذا راه جوج ورقات زعما كاع. نديرها في جيب واحد. ديرها في جيب واحد. سي محمد استاذ غادي سميتو كتسمعوني كاين الصوت استاذ غادي نفرقها حيت تقدر طيح ليا وما بغيتهاش طيح كامل. جبتي في انها ما طيحش كامله. مزيان دابا ركزوا معايا. شي اللي مولف البيع والشراء والسواق تبع معايا دابا مزيان. نشرح لكم. فوالا دابا ملي كيكون عندي كونيكتيفيتي اسيميتريك جونر de points. هذه جونر دو بوان
deux points. Enfin, deux points, tu connais comme ça, sincèrement. Moi, qui connais comme ça. D'accord? Et le corps. Donc, la masse et le point chaud. Tu peux nous faire juste deux points. Donc, avec les deux points, en général, quand tu connais le point là, 1, il y a la masse. Il y en a qui tu connais 2. D'accord? Là, tu connais 1. وهنا كتكون 2. دونك شنو عنده ماس بوان شو با بلوس. شنو قلنا حنا لا ماس؟ شنو لو رول لا ماس؟ لو رول لا ماس هو ملي كتكون واحد سورشارج، هذيك لا سورشارج اللي كتكون جايه كيدوزوها في لا ماس. دونك لو كور كتمشي كدير بلوس في لو كور ديال السيستم. سيتادير انا مثلا ندخل الصوت كما جاي اكسبليكي، ندخل الصوت باغ اكزومبل في ليكتور سي دي. الوغ ديك لا ماس الى تبعتها غنلقى واحد لو بتي كونيكتور كونيكتي مع لو كور لا ماشين. اون فوا دونك اون فوا كتجي اون سورشارج كيطلع في لو كور ديال لو ليكتور سي دي اوتوماتيكمون كيديشارجا. الوغ لو سون رياليتي لو سون فين دايز، لو سون دايز غير هنا، دايز غير في هاد لو بوان شو. دونك عندي سورس وحده ديال لو سون، هي ديك القضيه جمعتي الفلوس كلهم عندك في جيب واحد. وعاد سكون لابيل لامبيدونس، نرجع معكم هاد الكلمه من بعد نشرح لكم. لامبيدونس ديالو يلاه 75 اون، يعني ضعيفه ما كيقدرش يمشي مسافه طويله. ملي كيكونوا عندي لي 3 بوين لا، لي 3 بوين سي اون اوتر ديسكسيون. لي 3 بوين سي اون اوتر ديسكسيون. فهمنا؟ كيكونوا عندي 3 بوين سي اون اوتر ديسكسيون. هذيك شنو كيولي عندي؟ 1 2 و 3. اش كيولي عندي؟ كتولي عندي لا ماس مع لا ماس، او البوان شو مع البوان شو، او البوان فخوا مع البوان فخوا. لا ماس ميم رول، غير هو عندك لو بوان شو لو بوان فخوا. شنو كيولي عندك اشتري؟ كيولي عندك ان ايليمون سونور ديبليكي على جوج. الا كنا هنا في الاسيميتريك الصوت كيمشي غير في البوان شو واحد لامبيدونس 75 هنا لا، هنا راه كيولي الشريف كيمشي الصوت في الان في البوان شو في البوان فخوا. سيتادير كيولي عندي كيمشي عندي الصوت دوبل افيك امبيدونس 210. يعني بحال مفرق الفلوس على بزاف د الجيوب. كيف ملي كتمشي ملي كتبدا عليا واحد ملي كنوصل الفينال وكنلقى عندي واحد لو سون وقع فيه شي مشكل، جيب حيت في الاخر كنجمع ديك البوان شو مع البوان فخوا كنجمعهم. دونك السون كيكون دوبل كنجمعو. الوغ الا كان السينيال ضعاف واحد الكابل كنرجع كنلقى عندي مثلا في البوان شو كنلقى عندي في البوان فخوا وكندير ليكيليبر. سي بور سا بحال كيكون عندي لا رودوندونس، كيكون عندي الدوبل. فهمتيني؟ ترادا عليا شويه من هنا نقدر ريكوبيري من الجهه الاخرى avec impédance de 72 ans. C'est pour ça qu'il يمشي مسافات طوال. D'accord? Mais ça c'est très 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 important. بغيتكم تردوا ليه البال بزاف. دونك سي محمد جلس الارض اصاحبي دوختينا ولا حيد الكاميرا كاع. دونك من بعد شنو كيطرا؟ سي بور سا كناخذوا حنايا دوك les 3 points كنعتبرهم هما les professionnels. Alors pourquoi les professionnels? Surtout la XLR, surtout le connecteur XLR. Donc connecteur XLR alors le connecteur XLR هو هذا c'est un connecteur professionnel. Pourquoi? Parce que اش كيكون عندك هنا؟ اولا كتلاحظوا بانه بلاندي سيتادير سي با فاسيل تطيح عليه اي حاجه يتهرس ولا هواش ولا هذا. لا دوزيام دي شوز عنده فران، اذا لاحظتوا ها هو هنا مثلا كبروا عنده فران، شتيه
الو هذا ملي كيدخل المال في الفيميل اللعيبه اللي كتشوفوا كتحبس هنا كتدخل كتفرانا الفخان دونك خصني نوريك على البوطون يعني الكابل ما كيتحيدش انفولونتيرمون خصك تدخل نتايا ودير ليفور باش تحيد سي بور سا هادو لي سون ليوتيليزابل لو بلي سوفون هذا دونك بور الشيما ديالو ها هي ça c'est الشيما ديالو هنا كنهضروا على الاكسلر 3 يعني 3 بوين هو اللي بلوز يوتيليزي اكسيتيرا دونك عندك لا ماس اللي كتمشي لاتير عندك البوين 3 عندك لو بوين شو هما لي دو دونك الصوت راه كيكون هنا وتيكون هنا دونك هو دوبلون كاين عاوتاني هادو اللي تلقاو تقدروا تلقاو لي تيب كاينين لي اكسلر 5 فيهم 6 ديال فيهم 5 ديال سميتو هادو كيديو فيهم دو كابل فيهم الكابل اللي كنركبوا فيه تيكونوا فيه الخوا كيكونوا فيه 6 ديال لي تيب اولا 5 ديال لي فيل دونك لا ماس ماشي دونك لا لاحظتوا البوان شو بوان فخوا ها هما ديال الكانال 1 كانال دو سيميتريك ولا ماس كتقسم على جوج حيت لا ماس شوف لا ماس ماشي شي حاجه مهمه ماشي ما كتجيب لا الصوت لا والو دونك ملي نقسم عليهم جوج ما غيطلع عندي حتى بروبليم حيت لا ماس هي غير اون ديشارج سورت دو ديشارج داكوغ دونك ما غاديش يطرا فيها ما تخلطش ليا لو سون كيكون بالنسبه للكانال 1 ها لو سون هو في هذا وفي هذا وفي هذا وفي هذا دونك هاد لا ماس واخا كنقسم عليهم بجوج حيت لا ماس غير ديشارج الا في لاتونسيون جايه اون شارج كي ديشارجيها تما اي حاجه نو اوتيليزابل وما جي با بيزوان كديشارجها تما سي كلير جو دي كيستيون هادشي اللي درتو في الفيديو الوغ جيت باش نشوف معاكم طرحوا دي كيستيون ديالكم داكوغ يلا اللي بغى اللي عنده دي كيستيون يحل الميكرو حل اخي عطيتك لا مان وي مسيو عندي واحد لا كيسيون بلاتي شفتو لا فيديو اللي درت البارح اللي تحت وي فوالا باس ليش الفيديو يتبع معايا مزيان دابا وي باش نقول لك زعما غير جونغ لي كومبوزون ديال لان كابل كو سا سوا زعما يقدر يكونوا نحاس ولا ديال الميتال ولا شي لعيبه كتكون اون ديفيرونس زعما في الكاليتي دو السون فاش لا ما شوف ملي كنهضروا على الكابل الكونيكتور الكونيكتور ولا الكابل المهم الكابل والكونيكتور بجوج جونغ فاش كتكون الكونيكتور هذيك غير بوين دو ماس الكابل اون جينيرال كيكون كويف ميلونج دو كويف مع ميتال عادي دونك هنا كتبقى لا كاليتي لان شوف تمشي واحد نفهموا ولا واحد القضيه نو سيت ماشي كاليتي جونغ ماتيريال زعما كنهضر لك على في الكابل الترانسميسيون ديال الصوت كيفاش كيوصل غير باش نتفاهموا على واحد القضيه هو ان الصوت ملي غيكون غادي في الكابل راه كيكون كورو الكتريك سينيال سينوزويدال دونك ما كتكونش شي ديفيرونس زعما لا خصنا بيان سور كاين لا ديفيرونس في الكاليتي الا كاين عندك كابل ما كيديرش ترانسميسيون ديال السينيال سينوزويدال سامبل دونك كاين ماتيريال باش كيخدموا الكويفر كيدوز السينيال كوم يلفو السؤال اللي كيطرح في الكابل دو سون هو لو بلانداج علاش البلانداج هو الكابل اللي كيكون جاي سيرتو من الميكرو حيت الميكرو كيكون ان سينيال فابل خصني داك الكابل يكون بلاندي سينو غيطراو ليا لي بارازيت فهمتي فريمون في لا كاليتي اللي كتحتاج انا نهضروا عليها ما نهضروش كاليتي لان كله كاليتي كويفر ستاندار غير هو ديال الميكرو كيكون بلاندي علاش ما نشرح لك علاش خليك معايا نقدر نبارطاجيو غير ونشرح ها البروبليم فين كيتصرا ديجا قلت لكم هو انه كل كابل ندوز كون الكتريك كل كابل ندوز كون الكتريك شنو كيطرا ليه كيتكون كيدير عليه سكون نابيل واحد لو شون مانيتيك الوغ البروبليم هو ملي كيتلاقاو دو شون مانيتيك كطرا سكون نابيل لانترسيكسيون الوغ ملي كطرا هاد لانترسيكسيون شنو كيولي كيدير الكابل اللي فيه سينيال الكابل اللي فيه سينيال سوبيريور c'est-à-dire trop élevé il commence d'absorber
les électrons بالكابل اللي فيه السينيال ضعيف. فهمنا؟ دونك تولي واحد لا ميغراسيون. الوغ هنايا كيتطرح لنا واحد المشكل ديال بصح. سي بور سا شنو كنديرو؟ كنجيبو الكابل ديال الميكرو، بما ان حيت الميكرو اللي كيولي ديال الكورون الكتريك الاول اللي كيوصل على الصوت كيكون ايبر فابل. سي بور سا الكابل كيخصو يكون بلاندي. سيتادير بلاندي هو كتلقى الكابل وداير مع الخيط، داكوغ، ما غاديش يقدر باش فوالا باش كيحمي راسو داك لو شون مانيتيك ما ياثرش عليه، ولا الشون مانيتيك ديالو حتى هو ما يخرجش. دونك كلما كان بلاندي كيحمي راسو. فهمنا؟ هذا هو وي. لي زوتر دي كيستيون. Des questions? شكون شاف لا فيديو؟ Alors, après comme exercice, sur la séance prochaine, une petite présentation de 10 minutes. Elle a Jacques. C'est Abdillah. Présentation de 10 minutes. 10 minutes. Ça marche. Allez, Jacques. اللي جاك كاملين قال لي شي بديل جاك. هو نفس الفورما. كاين الميكرو، كاين الميني جاك، وكاين الجاك العادي 3 5 اكسيتيرا. Ça marche. داكوغ؟ وي. دونك نخليكم هنا، رجعوا قراو عافاكم في سميتو، رجعوا قراو لا فيديو اللي حطيت لكم، وعطيوني دي كيسيون عندكم الواتساب في الجروب، صيفطوا لي اي حاجه، نيزيتي با. تبدا ملي تبدا دير الريشيرش تكونيكتا معايا اون ميم طون باش نعرفوا شنو. واخا ça marche. Yallah, merci beaucoup. Bonne journée. Bonne journée.